بسم الله الرحمن الرحيم. طه أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى بسم الله الرحمن الرحيم طه أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى بسم
وإن تجهر بالقول فإنه يسر وهل أتاك حديث موسى وهل أتاك حديث موسى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى فقال لأهله كثوا إني آنست فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على فلما نودي يا موسى فانقض عليك إنك بالوادي المقدس وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى فانقض عليك إنك بالوادي المقدس طوى
وأنا نصرتك فاستمع لما إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني إلا لا إله إلا فاعبدني وأقم الصلاة إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما فلا يصدنك عنها لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما
الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا سبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت فسبح ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله